السلام عليكم أعزائي متابعيني. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني جبت لكم وصفة صيفية خفيفة ما فيهاش بزاف مكونات. عندك حبة بطاطا وشوية كفتة تاع الدجاج أو بولي هاشي ولا لا فيوند هاشي كيما تحبي. نديرو هاد الوصفة السهلة بالخفط ديريها لوليداتك. نبدو بسم الله على بركة الله. عندنا في الوصفة تاعنا هنايا اليوم كيما قلت لكم وصفة خفيفة. لا عندك سيداتي شوية لحم كفتة أو لحم الدجاج أو بولي عفوا فيوند هاشي. هنا عندي كمية ليزيبيس غادي نديرو فيها بصل والمعدنوس والقزبر كيما تشوفوا هكا. غادي ندير رشة تاع معدنوس ورشة تاع قزبر. انا هنا راه عندي كونجيلي. نديرو هنايا فيها الملح. عندي رشة تاع الملح وفيها هكا حوالي حبة تاع بصل كمية تاع بصل والثوم. ديري فيها الثوم تبغي هاد الكمية شوية ثوم وهكذا. دوك ندير كمية هنايا تاع البصل كمية مليحة لأن الدجاج يبغي البصل والثوم. هكا درت حوالي 4 فصوص تاع ثوم ونخلطوا هاد المكونات جيدا. دوك نزيدوا لهم هنايا الرشة تاع الفلفل الأسود والكيري هنايا راني درت والتوابل الدجاج سكنجبير. هاد التوابل صدقوني هاد الوصفة تجي هايلة وتجي بنينة ورائعة. سورتو الطريقة بالخف ديريها وسهلة. ودوك تشوفوا نزيدوا لها اون صوص حمراء ونقلو هاد الليبولات. دوك نشكلوهم على شكل دي بولات ونقليوهم. انا درت كاع لي زيبيس تاعنا اللي ذكرتهم. دوك نخلطوهم جيدا هاد المكونات اللي غادي يعطوها بنة. هاد الكفتة تاع الدجاج تجي بنينة ورائعة. دوك نشكلوهم دوائر او دي بولات صغار كيما تشوفوا بالخفط. توجديها أكلة صيفية وتديها معاك الرحلة تاعك للبحر ديريها في دي بواط ولا تاكليها تجي بنينة. هنايا راني شكلتهم هنايا هذوك الحبات تاوعنا لي بولات وهنا راني نقلي فيهم. نقليهم في الزيت هكا كيما راهم ما نديرلهم والو ما نضيف لهم والو. هكا نقلوهم نحمروهم جيدا هكا باش يطلقوا لنا هذيك البنة تاع الدجاج في الزيت كيما هكا. نقلوهم مليح وكي نقلوهم غادي مليح يطيبوا مليح. ندخلوهم نديرو اون صوص نخدمو اون صوص غير دوك تشوفوا معانا كيما هكا غير بالبصل. غادي نقلو شوية بصل. هنايا البطاطا شوفوا كيفاش قطعتها كيما هكا وكيما تحبي سيدتي تقطعيها. انا درتها هكا دي بتي مورسو ونقلوها. هنايا راني درت لاصوص. هنا درت اون صوص غير البصل والثوم وزدت لها طماطم تاع الحبة وزدت طماطم تاع كونسونطري وقليتهم جيدا وضفت لها الماء هكا حوالي نصف كاس ماء وخليتها تغلي وزدت ضفت لها هاد الحبات تاوعنا اللي يزيدوا يطلقوا البنة في هاد الوصفة. نخليهم يغلوا هنايا يزيدوا يطيبوا شوية يدو هكا حوالي هكا 5 دقائق. نخلوها تغلي هاد المرق باش يطلق البنة تاع هداك الدجاج اللي قليناه غير في داك الزيت اللي قليناه. هذاك لاصوص طوماط خدمتها غير في داك الزيت كيما هكا. وديك البطاطا اللي كنت قليتها ضفتها من الفوق كيما هكا هكا ما ونخليها كيما هكا ما نضيف لها ولا شيء. هكذا ها هي الوصفة تاعنا وطفينا على هذيك لاصوص صايي. هنايا الطبق راه جاهز. ها هو الطبق تاعنا
كيما قلت لكم بالخف توجديه ميم با ربع ساعة ولا نصف ساعة على الأكثر. ها هي، وشوفوا الطبق تاعنا صدقوني جات واحد البنة طات هذيك الكفتة اللي قليناها وزدنا درناها في لاصوص غلات شوية، رائعة وبنينة. ونتمنى تعجبكم الوصفة السهلة تاع اليوم، وإلى اللقاء في وصفة لاحقة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة، وما تنسوناش بالدعم والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ومع السلامة.